الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ولولا سودية مستوى ليقرأ توبي شوي كردوا إن شاء الله. أخوي قولا لي قبول ذكاء إن شاء الله. كم سودية هاي سنة مسألة شيء وجنزي برا زوانا كم برا كم يا كجيان. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك